الو، مستشفى الاطفال بخدمتكم. ثواني وبحولكم لدكتور العيون. الو مرحبا. نعم معكم طبيبة العيون، شو المشكلة؟ أوه مشكلة كتير كبيرة والله. هالجهاز اللي عم تستخدمه كتير بخرج منه أشعة نحن ما بنشوفها، بتدخل على العيون وبتخليهم يضعفوا. إذا بتضل تلعب على الجهاز وما بتتركه رح تصير عضلات أصابعها جامدة كمان وما رح تعرف تحركهم. طبعا طبعا إذا بدها تضلها تلعب هيك لازم تيجي لعنا حتى نعالجها، ولازم نعطيها إبرة بإيدها ودواء بعيونها بيحرق كتير. بنتكم سمعت شو حكيت؟ سامعة؟ لو بتضلي تلعبي بهالجهاز رح تصيري مثل ما حكيت لك. شو رأيك؟ بدك تمرضي وتيجي لعنا؟ مش سامعاك منيح، علي صوتك شوي. لازم توعديني انك ما رح تقضي كل الوقت تلعبي بهالجهاز، وانا ما رح اخليهم يمنعوك تلعبي عليه، ورح احكي لهم انهم يسمحوا لك تلعبي عليه باوقات محددة، بس انتي لازم تسمعي الكلام وما تضلي تلعبي كتير. اتفقنا؟ تمام، أنا بعرفها هي شاطرة ورح تسوي اللي اتفقنا عليه، وإذا ما سمعت الكلام ارجعوا اتصلوا فيا عشان نبعث لها سيارة الإسعاف وناخذ هالجهاز منها. تمام؟ okay، مع السلامة.